يا ستار يا ربي. شبيك يمه شبيك؟ يمه شبيك يمه شبيك يمه شبيك؟ يمه شبيك. لك انت شنو من البشر؟ لك شنو قال اخوك قال؟ بس يوم لا سالم ليش لا بيته. يمه صيحة علي، والله انا جاي العب وياكم، انا مو خبل، انا حباب، قول باب. باب! عوفه يمه مصطفى عوفه، ناخذه على قد عقله. هذا اللي شو قد راح يظل هيك؟ الى متى يظل هيك؟ يمه مصطفى هاي قسمته من الله ومكتوبه بقصته. قول انت. ته. بابا ماما بابا. ايه انا ونور. حياة بنتك ب10,000 دولار. لا اي حاضر، انا اجي بنفس المكان، يعني انتظر منكم مكالمة. لا تجينا ولا نجيك، انتظر مني تليفون. ماشي صار، بس فدوى لا تاذوها. يعني اريد الو الو ملوكه بابا، الو ملاك. ابو علي زين تعال يمي شوية. اي حبيبي جيتك تدلل. راح اخليك تشوف الكاميرات اللي بيومها باقوا المحلات مال الموبايلات. محل كرار. اي والله يا ريت، او تخليني اصوره بالجهاز، والله اكون ممنون لك. بالعكس إيه تعال صورهن واحفظهن بلكي نلقى الحرامية. يا الله. هسه هذا منو داز عليه خير؟ حسن قررت ابيع المعمل. ليش استاذ حرامات؟ هذول العصابة طالبين فدية كبيرة. حسبي الله ونعم الوكيل عليهم، حسبي الله ونعم الوكيل عليهم. وينك حازم؟ لك شو تريد تصيح؟ شو تريد؟ لك شنو انت شايف نفسك انت؟ لك شنو انت مالك رداد انت؟ لك والله اكو ناس تدوس راسك بالقندره وتخليك عبره لكل الناس. لك انت جاي تتحداني؟ انا اتحداك ونص، اليوم اكسر البوله على راسك. انا ثاني. حق رب العزة فضحك وانشر كل صورك. انت اكبر حقير وما تستحي، بس ما اقول لك هالشيء، اكو الله فوق راسك، الله ينتقم من عندك، ينتقم من عندك. الله فوق راسك، الله ينتقم من عندك. هلو شباب. اهلا استاذ. شلونكم؟ زينين. شلونك بسوم؟ احبك استاذي. هاك بسوم، هاي حصتك. استاذي. هاك خميس. هاك كوبي. تقول استاذي هاي الفلوس مو مال بيعة الحبوب الاخيرة؟ ايه ليش تسأل؟ استاذي احنا المفروض حصة وحده وحالنا من حالك. انت حالك من حالي؟ لك شوف صاير لسانك طويل. مرخصتك استاذي، انا وخميس مو مثل باسم تقشمر بجهاز فوقه، وانت تعرفنا كل زين. هوبي لا ترفع صوتك علي. استاذي برخصتك، انا وخميس مو مثل باسم تقشمر بجهاز، الشغل كله علينا. هوبي ليش قتلت الاستاذي؟ مو انا احبه. هوبي ليش قتلت الرجال؟ مو كان معيشنا. قشامر هذا كان يقرب بس لنفسه. سمعوا، هاي الجثة باقرب منهوله، وهاي البنية اعطوها اكل. العملية قربت. هاي يا رب كملتوا؟ اي كملنا. ديروا بالك على نفسك وعلى نور. ان شاء الله. بابا الله يخليك تعال ويانا. لا بابا غير مرة ان شاء الله، لان انا لازم اروح الشرطة ادور على ولادي. سافروا انتم توكلوا بالله. عود طمنا عليك عيوني. اي بابا فدوة. ان شاء الله. يلا مع السلامة. الله ياكم. يلا.